والآن هذه الصور من تل أبيب التي وردتنا قبل قليل وتظهر رشقات الصواريخ التي أعلنت كتائب القسام إطلاقها باتجاه تل أبيب قبل قليل. إذن هذه الرشقات التي ترافقت مع دويل صفارات الإنذار وتصدي القبة الحديدية لبعضها. طبعا يذكر بأن الجيش الإسرائيلي قام بتفعيل منظومة حفظ لاعتراض الصواريخ طويلة المدى، وذلك بعد أن أعلنت هيئة البث الإسرائيلية اعتراض صاروخ كروز مجنح أطلق من البحر الأحمر باتجاه إسرائيل. هذه الرشقات أيضا الصاروخية التي نتابعها التي تعلنها كتائب القسام هي تقوم بإطلاقها بين الفينة والأخرى، ولكنها تتركز دائما بعد أي عدوان أو مجزرة أو استهداف تقوم به قوات الاحتلال في قطاع غزة، فإنها يعني يرد عليها مباشرة برشقات من كتائب القسام.